الليل سخط ابدي وسط الطبق لا الخيب قوارب غنية له هو بالدين السبع مرحلي السبع مرحلي إخوان السلام عليكم وسنة سعيدة كما عدناكم على اللايف ديال اليوبا اللايف ديال اليوبا حول مستجدات أبو لهب عمر الحيري أبو لهب ولا كان راسي مشي للمحكمة لكن راسي سير المحكمة خوتي قبل ما نبدا معاكم هاد اللايف هدا كنبغي نشعركم وكنشعر السيد القائد ديال المخادعة السادسة السيد الباشا حول الوقفة اللي كنت ندير غدا خدام المخادعة احتجاجا واستنكارا على البناء العشوائي اللي كيقوم به هاد أبو لهب هو الدار عندو الطبقة الخامسة عشوائية بدون ترخيص سرق الماء سرق الضوء وكان كيبني هاد اليومين كان كيبني والساعة اللي ودنا المخادعة السادسة حطات المقال علموه قالو شنو كدير دار هو والسيطر هرب وبصح الغربية عند خالتو وهانتوما خدوها تبعو الدليل بأنه هو كان كيبني بس تعرف خينا حماق مصوتي وانت ما تقدر ترخيص اقول لك عشوائي سرق الماء سرق الضوء كيبني وكيعمل الله فهانتوما تبعو بس ما نسميش لك نكتبها اسمعوا خوتي ها اي عادي الدليل ما كاينش معاه اسمع زينب شي الفراج يا الدروج الدروج عدلناهم وحيدناهم ما عاد شي رخصة باش تبني ها اخوي البراكين تما الفوق لا بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله ربي يا ربي يا ربي يا كريم يا ربي يا رحمن يا رحيم يا ربي بسم الله اللهم بارك الناس هو باين برا كل باين شوف الغش الغش شو الغش شوف خاشي لك راه صحيح انا بدا غش خايف ها ما هذه مجيها على القضية البني القضية الخبل اللي كنت غندير غدا صارت سيد القائد والباشا صارتهم بهاد اللايف نقدم المقاطعة الحضرية السادسة من غدا كانت عندي وقفة قدام المقاطعة احتجاجا على هاد أبو لهب اللي هو باني الطبقة الخامسة عشوائية بدون ترخيص وقعت فيها هي سرق الماء وسرق الضوء
هذا من نعمتك الله علموه أصدر أبو لهب هرب بسرعة صراع دبر هرب بسرعة صراع وقال في كيت الخلافات يقول قلنا هو لا جودا يعطى ولادو كيكذب ما كان عطى ولادو لا والو ولادو واخدهم بالقوة وأنا كنتحدى هاد أبو لهب الولاد كنت تعطى المحكمة بحكم قضائي دابا هو استغرق الضربية ديال المرأة قاصرة لا كارت مصوباش ليها دا عندنا 15 عام وهادشي كامل حنا كنا عامين وحنا كنقولها والله فات ديالنا عامين حنا كنقولها القضية بنو اخوتي راه واخد المرأة قاصرة طفلة قاصرة عندها 15 عام بدون بطاقة كتعدى عليها كضربها هادشي كامل كنا كنقولو وراه هاد الفيديوهات ديالهم كاملين ودابا خاص كذب بزاف بينا هو لا جودا عطاه الدراري ديالو كيكذب انا اتصلت بلا جدان ديال القصر الكبير وديال طاطا لا على غتضرب هاد القضية هادي هذا حكار هذا دا الولاد صحا الولاد كنعرفو كتعطاو برقة بحكم قضائي ورينا الحكم من المحكمة حكمات ليه يربي الدراري إلا نسكتو هذا داهم بالقوة ميكذبش عليكم يقول لكم المحكمة عطاتني ولادي وما يكذبش عليكم يقول لكم المرا خرجهم دار الدعارة ما يكذبش عليكم لو كان دار الدعارة كل عتاقل مرات المحل كل عتاقل مراتو راه لا يعقل منا هو دابو ساعة كيتصرح منا مراتو خرجهم دار الدعارة وانا مشيت لديك الدار هاذيك مكلا دار لا والو دخلت ليها الدار ديال سميرة حورية دخلت ليها حورية المعروفة بالمذبوحة دخلت ليها ماكلة دعارة لا والو كتب عليكم لو كانت دعارة نقول لكم نصب تعقلوها ما يمكنش لا يعقل وانا مشيت عندنا مرا ديالو كما تشوف التصويرة تدور ديال بني معافى تما كملت مع حوار وعندي فيديوهات هاديك المرا اللي حرص عليا لا يسمعكم حرص عليا ضربها ولد الحرام بعينو ضربها وطيح على بنادم قال لي نسميوه بأسلم وخرج علي فيديوهات سب لي امي سب لي با ما خلاها تكون تم ليها عقاد ديالي عيبني بيها كيولي قسما بالله شدك الحبس هانتوما تسمعو ما خلاش نخرج فيها ودا الدورة عيدا معايا عامين هادي وحياني الله ومشيت عند مراتو وجلست معاها وقالت لي يا راه هو اللي ضربني الكرسي هو اللي طيح لي بنادم هو اللي قال لي نسمعوها فيك واسمعوا خوتي شنو قال اسمعوا ديك الفيديو عاد ندخل لكم فيه والله اسمعوا ولكن هادشي كامل راه غدا ان شاء الله نصبح عند وكيل الملك غدا نوريكم الدين تاع ديك 2 شهود قلنا انا ضربت مراتو طيحت لها بنادم غدا ان شاء الله نصبح عند وكيل الملك
صعد جابوا لها بنمديل خرجوا بك ودعوت الوالدة تدعي فيك 27 نعتني نتا وبود العاهرة نعتني بود العاهرة وتقول لي انت زنداخ انت امك وحدة وباك 10 انا ولك ودي ابو لهب ولك ودي ابو لهب هاد باش كان عايرنا نتوما تسمعو ندوزو هاد بعدك يا الله واد اصاحبي، يا الله واد نعم. اصاحبي، يا الله واد. احنا صابرين تيفرج الله، اه احنا صابرين. عامل الله يمكن الزين المعاق ما نتعاطف معاك. ديك الدار اللي كتقول خربه، هذيك الدار اللي كتقول خربه نطبع عليك مره نطبع عليك. هذاك الدار اللي كتقول طبقه و5 طبقات وكتقول خربه، الدار اللي كتقول خربه والله يمك حتى نطبع عليك برب العالمين. اما ناخذ حقي واما ننتقم من امك ونشوف فين صباح. انا كنقولها في الليله الخبز تطبع نور امك يا العوج. الله يمك كنت في الحبس ان شاء الله باش تاديني في وليداتي. امي وحده وبا 10. واش انا كذبت؟ انا كنقولها وكنعاودها. واش انا كنخاف؟ كنقولها وكنعاودها. المواعق واش كنخاف؟ انا كنقولها وكنعاودها المواعق يا العوج. كنقولها وكنعاودها. الله يمك سد امك للحبس ان شاء الله بلاتي، ان شاء الله بحول بلاتي. يا العوج يا العوج يا عوج يا العوج. لا صوت احسن خويا يوسف العالم الله يحفظك. الاخرى كندير خدام السبيطار كندير خدام السبيطار لك عنده شهود الشهود قلت انا الشهود اسليم ضرب لي مرضو الحمد لله اللي ربي فرجني بيك نكشرت لو دا بوسطباس أجي مدينة أصحاب العربية أصحاب العربية أي اسمعوا قالك مشكل زوجة مع الموعق ما الله ها الله يهمك عمين السجن قال ولادي. بيقو عمين دابا الله اسمع تندي يمك الحبس ان شاء الله. اسمع السلام عليكم ياسين. الله تندي يمك الحبس ان شاء الله بحول الله تعالى. أو ربي كفرتني بيه اخوان ربي السلام عليكم كفرتني تبارك الله عليكم. بيه كنحيوا الاصدقاء ديالنا والاحباب. زيد كيفاش كتشد خوتي مباشره من السبيطار ديالنا هذا القصر الكبير. يعني جبت المراه ديالي والمراه ديالي اللي عندها كان عندها شي بركه في الكرش ديالها وما صدقتش. ولد الحرام السبب هو واحد المعاق. ولد الحرام هو السبب. سيد دابا ان شاء الله عطاونا واحد الورقه يعني المراه عندها شي خطوره خصنا نديوها للعريش. الله يمك يا ولا ولد عند مراتو جبت معاه فيديو كتقول لي راه هو اللي ضربها طيح على بنادم كيقول لي اسمع باسلم اسمع احسن جودة وسطابة يمك يا معاق تمشي للحبس ان شاء الله. ايوا امك يا المعاق يا العوج. لا قال لك معاق ما تمشيش للحبس معاق. لا لا حول ولا قوة إلا بالله هو السبيطار ديالنا القصر الكبير هو. لا حول ولا قوة دابا ان شاء الله نتوجهوا للعريش. نمشيو للسبيطار ديال العريش. يعني السيدة عندنا طاح شي حاجة وبقى شي حاجة
ضروري خصكم ديروا هاد العريش. كتهزاتو دابا نمشيو ان شاء الله حرام كنحيوا الاصدقاء ديالنا، حيت شي واحد والله يقول لك وانت حرام كتكذب فاهم وانت كذا، دابا حنا كنلعبوا دابا. انا كنكذب انا. والله والله يا حرام باباك يا المعاق، والله فرجات يا امك، خدي والله يا امك الا ما ديت امك الحبس ان شاء الله. ها بلاتي على امك يا العوج. راه امين ها اخوك بلاتي مسكين على يمك. الفيديو هذا امين ها بلاتي عليك. حرفت لي فيك وحيت انت معاق، انت من ذوي الاحتياجات الخاصه، فهمتي؟ اما انا كنت نعطي لامك نبقى ندخل لك، نبقى ندخل ليمك، نبقى ندخل لك، فهمتي؟ ولكن اخوتي زيك على امك المعاق. غافك قسما بالله نقول لكم واحد القضيه، واحد الهضره قلتها بلاصتو في الحوار اللي عملتو معاه. قلت لكم ماكمش مغاربه، ما عمركم تحكموا على الواحد مور الكاميرا، مور الكاميرا شنو الشجار مور الكاميرا كيبان لكم انسان صالح ومزيان واخوتي واش قصو قدامو وحاسكم كلب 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 احسن منو، ما مصوخ، ما كلبس مزيان، وجهو مع الشيطان. عندك وش عارف من الكاميرا؟ لا هو هذا والو، انا جلست معاه، انا جلست معاه يا بحال الشيطان حطو الله خاصة من العدو، الشيطان حطو الله وهو هذا. تما قد ذكرت الكلمة ديال مراتو، قلت لك عندكم تحكموني مور الكاميرا، لا خص تجلس معاه وعندكم دليل. الناس اللي دخلوا للديور ديالهم كلهم عيط لهم، كلهم كتبروا منه كاملين. دابا قالك النملة كلامك سكارة صحاح، خصهم يدخلوه. قلت لهم شوف راه اللي دخل الشيطان الدار ديالو عند ولادو راه كيدي اسم عند الله، كيدي واحد السيئة كبيرة يطلب الله يغفر ليه. وعيطوا لي قال لك بدا عندك الصح، وشو دخلوا شي واحد شو دخلوا إلا كمل الرحلة كيما قال فيجي يقول هذي عكروا ليا، إلا كمل الرحلة فيه عكروا ليا. بزيادة عيطوا ليا والله طلعت تماك تيقتلوه. داكشي نسمع على براسو، داكشي اللي كيدوز عليها افلام ديال بورنو كيما سلام باللور العذاب. قالك الا جاتنا غنسالو معاه، الا سميتك ودي ابو لهب راسل طلع الفيكي كمل الرحلة كروسة لاعب حزمة خلاها تماك. ولكن عجبني في واحد خاصنا نتابعو، نهار اللي خرج يدخل دريوس واحد العربية دار خطهم تماك، خاكي واخد الناس كان بقى بينو وبين دريوس 15 كيلومتر. دخل دريوس، انا عندي صاحبي كبير مكبر الله دريوس عيط له خدمتو شرطة كبيرة قسما بالله عيط له سيد خدمتو، عيط القايد وعيط رئيس الدائرة مشاو لبوس الطابة. هذاك النهار اللي كان الدري فارق العربية والدري ما باش، نهار اللي كتب عليهم قال لكم الدري التليفون طاح عليه في الماء، راه مكاين لا ما لا والو، راه بيجوه في المقاطعة بيجوه تماك وحيدولو التليفون ديال الهواوي اللي كتب عليكم قال لكم طاح عليه في الماء، وبدا كيرغب ويزوق والاخر راح يدير التليفون قالوا له خوي قلب ما تدخلش للدريوش. وهو اللي كان دخل الدريوش قولها قسما بالله عيط خيلة كبير مكان الله سلطة كبيرة بالدريوش، عيط لهم كتبوا واحد مصيبة زي عندكم سد الواجب ديالو.
كيعرفو مزيان، دوك العيد كيعرفو مزيان كيعرفو. تعقلو بيت اللي لازمك، حيدو الهوا والتليفون، حيدو ليه. قال له خويا لازوا والله فاد نقول لك باخوتي بقى فيها حبة خلت الدراوش، بقى فيها حبة خلت الدراوش، سمحولي قطع لي التليفون الماء، عطليو عليك. زيد زيد. انا معاك، الله يتمشي امك الحساب ديالك. معاه. بلاتي هادشي هذا كنقولوا فيه قدر الله ما شاء فعل، عطا الله هو هذا. حتى الاخوان هاد المعاق عنده واحد الفيسبوك يقيل عليا ولا الزوجه ديالي وانا والسيده ديالي باقي قدام. بعض المرة فهمتي كتدخل كتشوف هذاك الشيء هذاك السيده. انا لما كنقيل كنفطر بيه كنت عشيب وكنت هو سير المحكمة، سير المحكمة، راه ثلاثة شكايات ديالهم بيك، جوج ديالي واحد الوالد، وغدا غنطلع نديرهم هاد الشهادة، التهم الجزائرية والتهديد بالقتل والذكر الرابعة ولا كسراسل عشان ندينا باش بقاش تهرب. السيده مقدس اصاحبي، السيده مقدس وهاد المرض ديالها سبب لها اجهاض واش يقول يعني سقطت هذاك الشيء اللي كان عندها في الكرش ديالها. الحمد لله حتى في السبيطار يعني سولوها قالوا لها شنو السبب وهذا فهمتي. انا معاك يا المعاق، انا معاك. الله المعاق كيقول لهم كيقول لي نعم. المعاق كيقول لهم كيقول عليا امي وحده وبا 10. واش انا كذبت؟ انا كنقولها وكنعاودها. واش انا كنخاف؟ كنقولها وكنعاودها. المعاق واش كنخاف؟ انا كنقولها وكنعاودها. المعاق يا العوج كنقولها وكنعاودها. الله يمك تندي امك للحبس ان شاء الله بلاتي، ان شاء الله بحول. الحمد لله. بلاتي يا العوج يا العوج يا عوج يا العوج لا صوت احسن خويا يوسف العالم الله يحفظك يا العواج. هاد اللايف هذا كنعملوها باش ندخل امك القاصح. انا كندخل دابا السيف. الله يمك تندي امك الحبس ان شاء الله بلاتي، الله تندي امك الحبس. انا كنتزال امك الصرف. بلاتي الله تندي امك العوج الحبس. وهذا ما كان اخوتي كنحيوكم وحنا مقلقين شويه ما ديوش علينا. الله يجازيكم بخير. حيت شي واحد معروف هاد المساله، شي واحد لا هذاك في وليداتك ما تبغيش اصاحبي غتمرض. تمرض اصاحبي. عاد بغوكم نقول لكم شي حاجه مهمه. يا شكون البنات؟ حاجه مهمه نقول باقي لك انا ضربت المرض يحتلم ندم مزيان. أجينا هنا أجينا هنا أجينا هنا أجينا هنا أجي الشيطان ومصطفى. اسمع اش كيقول على المرأة. اسمع اسمع الشيطان. واش العقل بالله عليك دابا مثلا شي مرا محتشمه دايزه، مرا محتشمه بحال هاد الزوجه الصالحه اللي ربي كرمني بها، هاد تم دايزه يتحرشوا بها. واش دابا يتحرشوا بها؟ قول لي دابا اسمع واش العقل بالله عليك دابا مثلا شي مرا محتشمه دايزه، مرا محتشمه بحال هاد الزوجه الصالحه اللي ربي كرمني بها، هاد تم دايزه يتحرشوا بها. واش دابا يتحرشوا بها؟ كيقول لك الزوجة الصالحة اللي كنربي بها. إوا هاد المرأة هاديك اللي كنت كتسعى بيها في اليوتيوب دخلت مورا الزبابة الفلوس ومازال دابا كتدخل مورا الفلوس. كتقول دابا هنا صالحة مع صالحة. واخ زيد هنا سمع خوتي ما شنو يقول سمع بيبي انا هنطلع بعد عوض فعلا كيطلق لا تودي كيعمل فيديوهات كيقول لك اللي شفتي الفيديوهات طبقي تنسي غنطبقوه.
فيديوهات خارج النطاق. يا ودي الفخي كتضرب حلوة، ها كتضرب بحر بالله دوخي بقى الله خلا يا مرتكي كتقولها كتضرب كتمارس على المرا والدور ديالها راه الله عليك يا الشيطان المكسورة مراتك العبد ها مراتك. بيبي انا بعد عوضت له فعلا كيطلبها مني وعنده كيعمل لا. فيديوهات كيقول لي اللي شفتي فيديوهات طبقي سالسي غنطبقوه. فيديوهات خارج. لا يقول لكم خوتي ما ترجوش أفهم ديال الخلاعة هو كيتورط فيهم وكيجيب من راسو كيقول لها نديرو بحال داكشي اللي كيف في الفيلم. شوفوا الشيطان أفقام وسط الطيبة كيحماق على الدبر. المرة الأولى طلقاتك بدك تدمها فراش تقوم حابسة بهدلتيها تخيل عملت فيك وغتدك الحبس. طلقاتك هي طلقاتك كتقول انت ماشي راجل بسد العلاش. المرة التانية ذكية اللي من الدول ديال بلاد جابر اللي مخدم السواكن تا هي غطلعو عندها وغندير معاها انترفيو تا هي عذبتيها قتلتيها من بكرتها طلقاتك من الدوار ديال بلاد جابر من واحد السواكن سميتها زكية. إوا هاد النساء كاملين كيتعدو عليك تا هي دايرة مع جوج الدراري خرجتي عليها يا قاصرة عندها 15 عام دارت نصبت على باها وديتيها دوزتي على العذاب وتكربس ثم الممارسة الجنسية الشادة اللي جياية خصك تحكم على جياية ونتحداك كنقولها ونعاود عندي فيديوهات مراتك كتقول لي كيمارس على جسم اللور كتقول لك مستعدة ندير خيبة طبية على الممارس اللي كدير يا الشيطان يا أبو لهب زيد. كيقول لي اللي شفتي فيديوهات طبقي سالسي نعم. غنطبقوه. فيديوهات خارج النطاق خارج النطاق على الدين ولا هذاك راه هما يعني فيديوهات كيشوفوا راجل مراسو كيقول لي غنطبقوا لي في هذاك الشيء اللي في الفيديوهات. 15 15 عام جويجات وواحد مات سقط. عندها رجال واحد مات قتلوا لها بكرتها ضربها هاديك اللي قتلوا لها بكرتها قال لها اسم هو مسلم خطر مجرم هاد خصو تعطيلات زيد. سقط. السبب واش تقاضي بقوة العصا والضرب والإهانة والسب والشتم باش خرجتي من دارك ولا كانتي أمورك داخل؟ السبب انه كان عمل واحد الرحله مشى لمدينه الكركارات. كان السبب هو انه كان عمل واحد الرحله مشى لمدينه الكركارات وخلى لي 200 درهم. عملنا اتفاق انه جلس دخل عليك بالله غادي تسوق الكريات ومخلي البرا 200 درهم هادي رجلها يلا ولا بتحكمو دخلناك بالله غادي الكريات مخلي البرا 200 درهم شنو دير 200 درهم دير الكوش الحليب الحمام الماكلة ديرلاش يلا قولي 200 درهم ديرلاش يلا تا مراتك بيك هادي مراتك هادي أم ولاي زيد. الكركارات
وخلى لي 200 درهم. عملنا اتفاق انه جلس 50 ولا 10 ايام غادي يرجع. هذيك 200 درهم انا عندي جوج العواول، عندي العايل والعائله وعاد المصروف ديال الدار، ما تكفينيش 200 درهم. ما تكفينيش 200 درهم، 200 درهم وكل الشهر وزياده. كان حسن خوه هو اللي كان كيجيب لي بعض المرات الفلوس. لا وكان قبل من هذيك المرض اللي العايل تخنق لي، كان كيتخنقني بعض المرات في 10 د الليل 12 د الليل، ما كنلقى حتى واحد يعاوني، كنت انا كنهزو ونمشي. اللي كانت تعاونتني الوحيده هي ديك اللي كنت خديت معاها فوطو، لعبة. هذيك هي اللي كانت عاونتني. كنت اتصلت بيه قلت له ما بقاوش عندي الفلوس. قال لي وانت شنو درتي بهم؟ قلت له 100 درهم 200 درهم راه ما غاديش تكفاني. قال لي لا خصك تقتصدي، خصك ديري، خصك هادي تمشي سيري للسوق حتى يخوى السوق جمعي ديك الخضره سيخ يخوى السوق. كيقولوا السوق قتصديك وتمشي السوق تاخذ سوق مرة، تبقى ديك خضرة خامسة عاد تبغي. شوف الرجال يقول لك انا كذا، يقول لك انا كذا استاذ، يقول لك كيف عليكم، كيقول له تاخذ السوق تبقى ديك خضرة خامسة عاد تقضيها. سمعوا ابو لاب حتى يخوى السوق جمعي ديك الخضره سيخ يخوى السوق، يعني خضر خامسة. حتى يخوى السوق. قلت له لا والعيال كيحتاج الحليب، هادي كيحتاج ليكوش. قال لي ليكوش غنسردو لك اختي. هذا هو السبب. ملي جا من كركارات جا صافي، جا ساخط. اصلا هو كان جا ساخط على الفيسبوك، شي حاجه وقعت له في الفيسبوك داولو ولا شنو، غدا يدو بردها فيا، بقى كيسب ويخاص الهضره. شكون دار لي انا كنت بخايف اموالي ديال يوسف فين هما، ما عرفتش قبل الفلوس، فين قبل الفلوس فين؟ قولك عندي 10 قنوات، انا لاباس عليا، انا عندي الفلوس، انا واش ما عندك؟ هيا مراتك، هيا مراتك اصبحك المرة ديالك ما كنهز لا بك حلاب والسلام والو. مشينا عندها شال طواس ولا المرا ديالك هي كتضحك، المرا ديالك اللي هي 5 سنين معاك، ملي كان عندها 15 عام، دابا عندها 20 عام، تا البطاقة حارمة منا، غير ديك البطاقة اللي حارمة منا خاص تمشي على الحبس، هي تمشي عليها الحبس. اخوتي الولد الثاني والله ما دير ليه السبع، قسما بالله ما دير ليه السبع. هاد محمد فارس والله ما مسب عليه، اقسم لكم بالله ما مسب عليه. قالت ان هي الدري الثاني ما دير ليه السبع، حرام ودير ليه السبع. وخلاص الطهارة باغي طهروت ما نعرفش كنت على الفيسبوك. يعني نتوما دابا كتعدلوا الكونتات ديال الفيسبوكات باش كتجاوبوا ناس اخرين وباش كتمدحوه هو، يعني كتقول له برافو ليه. وإلا مشى سب شي واحد كان هذيك راهو كنرد عليهم في التعاليق. ومعلم مراتو التحرميين حل بزاف ديال الحسابات وهمية، بزاف الحسابات وهمية كيكلفها بمهمة باش دير الكومونتار ترد على الناس كيعلقوا عليها قبع 5 ديال قيمة الحسابات والزميلات. قالتها لنا حسابات وهمية كيكلفها، كيقول ليها اللي عملتي كومونتار خايب رد عليه، هي اعترف بهم. شوفوا الشيطان زين واخا شو اللي عدلو؟ هو اللي عدلو. ولاد بالنسبه للحاله الا كاين شي واحد فيهم محتاج انه يتعاون معاه وكيمشي وكيصور له، غنصبر عليه معاه هو ما كتعاونش ديك الحاله. لا اش غادي يطيب ديك الحاله اللي محتاجه اللي مشى انه يصور معاه ووصل الصوت ديالو للناس، واش كيعطيهم فلوس ولا ما كيعطيهمش؟ لا وكان الفلوس هادو انت قلتي بانه مجوعك،
لا ما كيجيبهمش يصرفهم على الدار. كيقول لك السكر حرام. الا مشيت شربت اتاي فيه السكر عنك وقتل هاد العصا. الا مشيت شريت العيله دهون عنك وقتل هاد العصا. مشيت شريت لابيمو عنك وقتل هاد العصا. لا كيقول لك اتاي خصنا نشربوا غير الماء والسكر، عفوا غير الماء واتاي. العائله ما تاكلش دانون وداك الشيء. المواد الصناعيه ما تاكلهاش نهائيا. الفلوس اللي قلتي ابار الفلوس اللي هضرتي معاهم مخبعهم في البنكه، كيصلح بهم الدار وكيخبعهم في البنكه. حتى الفلوس اللي سردوا مليون كان سردوا لامي ربيعه ما كانش طايح ليها، راه هي كانت تكلمات في فيديو ما كانش طايح ليها، كنصلح به. لا ما طاهاش، مشى لها للدار حي عليها. هو عادي، هو كيتكلم عادي. مثلا عايشه في شي قناه ما طلعتلوش ما دخلتلوش داك الدخل اللي خصو هو، كيجي يسبني انا. علاش ما خدمتيش على قناه مزيان؟ علاش ما درتيش؟ وانا نهار كامل كيقيم شبغى تليفون. كاينه واحد الصوره فيها انا سيد خاطب اختي تربينا ملي كنا صغار في نفس الدار. نصاب الله اللي برزك. هذه عاوتاني والبارح صيفط المرات وورد اوديو. اسمع شنو غيقول ليها. سمعوا السيطات شنو يقول لمراتو. هاد الاوديو هذا باقا ما زدتوش لكم. سمعوا شنو يقول لمراتو. اسمع تعلمتي بزاف يا وليدي واعر دابا. هي هادي ديالك كديوك السد يطلعوا عليك النهار. هي هادي صافي. هي هادي ها قول لك يضربوا عليك الجوانات ويضربوا عليك السباسه. هي هادي. وانا راجل كنطلق ونتزوج مع راسي كيف ما بغيت، الاولى والثانيه والثالثه وانا غادي هيدا. وشكون هيمنعني وشكون هيوقف لي في طريقي ندوز فيه بحال الواد اللي كتب غادي يبقى يدي التبال والريش ولا قش الطوموبيل كيديها فهمتي. صافي دابا هادشي تعلمتي. دابا ها جاوبيني وقولي لي دابا شكون. واش انا هو انت كيمشيو يضربوا عليك يضربوا عليك الطراغوات قولي كيديوك للسد. هي هادي يديك هذا ويديك هذا. سيري يا بنتي سيري الله يعفو عليك يا بنتي سيري. وكاين هادشي قاصح عليك بزاف يا بنتي. هادشي هذا الطريق هادي صعيبه عليك يا بنتي، صعيبه عليك بزاف، صعيبه عليك ما تعرفيلاش. تعلمتي بزاف يا وليدي واعر. هي هادي ديالك كديوك السد يطلعوا عليك النهار. هي هادي صافي. هي هادي ها قول لك يضربوا عليك الجوانات ويضربوا عليك السباسه. هي هادي. وانا راجل كنطلق ونتزوج. بوز دخلك بالله. كاين شي واحد مزوج مراه ما تفهموش واد معاه العيال وتصيفط لها الشي هذا وما غنسمعوكم شي حوايج وخاوده عاوتاني قالها فيها. والإسلام راه إسلام ماهيش هكا اللي يقول لكم المتثبت السنة ديك الحيلة الجديد. إلا كنا حنا مسلمين كنتي متزوج ما تبزز المرأة ما تقولش فيها الشي هذا. تقول لمراتك كدوك الواد كدوك السد كيخسروا عليك بالشراب والحشيش. يبا هاد الكلام الخصو يتعاقب عليه. اللي كان وعدنا قالوا كيطبق ابورت اللي قال اللي من قبل. يا لا الكلام هذا خصو يتعاقب. يلا هاد الكلمة ديالي هو اللي مسافطو مراتو اوديو قال لها كيدوك السد كيخسروا عليك بالجوالات والطراقوات. زين يقولك السباسه. هي هادي. وانا راجل كنطلق ونتزوج مع راسي كيف ما بغيت، الاولى والثانيه والثالثه وانا غادي هيدا. وشكون هيمنعني وشكون هيوقف لي في طريقي ندوز فيه بحال الواد اللي كتب غادي يبقى يدي التبال والريش ولا قش الطوموبيل كيديها فهمتي. صافي دابا هادشي تعلمتي. دابا ها جاوبيني وقولي لي دابا شكون. واش انا هو انت كيمشيو يضربوا عليك يضربوا عليك الطراغوات قولي كيديوك للسد. هي هادي يديك هذا ويديك هذا. سيري يا بنتي
سيري يا بنتي، سيري يا بنتي، سيري يا بنتي، سيري يا بنتي، سيري. الله يعفو عليك، الله يعفو عليك يا بنتي، سيري. وكاين هادشي قاصح عليك بزاف يا بنتي، هادشي هذا الطريقه هادي صعيبه عليك يا بنتي، صعيبه عليك بزاف، صعيبه عليك، ما تعرفي علاش. عايزين عاوزين أجي الشيطان شوفوا الطريقة اللي يستعمل بها مع الزوج ديالو. شوف ما ما شنو نقول فيها؟ يا ربي تخزيني في الصحه ديالي. والسيدة أعزكم الله، أعزكم الله يا أيها المشاهدون الكرام، أعزكم الله. كتدخل مرحاض الله ما والله ما كتكب الماء، أقسم لكم بلا إله إلا الله. يا ربي إلا كذبت على هاد السيدة في هاد الكذبة، يا ربي يا ربي يا ربي تبين فيا البرهان والدليل في هاد اليوم يا ربي الحبيب، يا ربي يا ربي يا ربي تخزيني في الصحة ديالي يا ربي إلا كذبت عليها في هاد الموطن هذا. أقسم لكم بالله أخوتي أعزكم الله. هذه مرأة شوف بنت كتقول بنت كتقول باقا صغيره وباقا كتدخل المرحاض الله ما كتكب الماء يا اخوتي وحبابي في الله. تاع 20 سنه مع الدار ديالنا الماكله ديالها ما تهودت، الماكله ديالها ما كانتش تهود لي صاحبي، والله العظيم الماكله ديالها ما كانتش كتهود لي صاحبي. المراه خانزه صاحبي اقسم بالله، والله يا اخي المشاهد. والشيطان ملي كتقول انت خانزه علاش كتصور مع الفيديوهات كتلعب في القناة ديالك كتخلص عليهم ومازال دابا كتخلص عليهم. دابا تقولهم المرا ديالي وتقسم بالله كتدخل الكابينة كتخوز الماء كتقول المرا ديالي خانزة الماكلة ديالها ما كتخوزش ليا. واش هذا هو الإسلام؟ هذا هو الإسلام؟ وراح بغا يقولك ساود حيدك اللحية، حيدك اللحية ورجع الكمانجة ديالك. إلا كذبت عليكم في هذه، إلا كذبت عليكم يا ربي تخزيني في الصحة ديالي. والسيدة أعزكم الله، أعزكم الله يا أيها المشاهدون الكرام، أعزكم الله. كتدخل المرحاض والله والله ما كتكب الماء، أقسم لكم بلا إله إلا الله. دخلنا عليكم بالله كان شي واحد كان مزوج ومتفاهم مع المرأة وطلقها يقول في هاد الهضرة هادي الشياطين ميقولوهاش، الشياطين ميقولوهاش. يقول راه مراتي كتدخل الكابينة ومكتخويش الماء. شوف قالها في اللايف الكلام شافها ولا خصنا نعرفو واش كاين شي قانون ولا ما كاينش، واش كاين شي قانون ما كاينش. ما يا ربي الا كذبت على هاد السيده في هاد الكذبه، يا ربي يا ربي يا ربي تبين فيا البرهان والدليل في هاد اليوم يا ربي الحبيب، يا ربي يا ربي يا ربي تخزيني في الصحه ديالي يا ربي الا كذبت عليها في هاد الموطن هذا. اقسم لكم بالله اخوتي اعزكم الله. هذه مرأة شوف بنت كتقول بنت كتقول باقا صغيره وباقا كتدخل المرحاض والله ما كتكب الماء يا اخوتي. اعزكم الله. بيدو عطاني ولدي ولا جودان بيدو عطاني ولدي. السيده مسخوطه، السيده الزباله صاحبي كنقول لكم زباله. قالك السمون الجدع عطا ولدو وعيط لجدادي كافهم بجوج لا تقصر ولا تطفت. عيط لهم تعال قبل الليل وعرف يعني والو دازك الزبعة تكتب على الناس في اللايفات ولا جودا عطاك ولدك. ولا حول ولا قوة إلا بالله. خوتي اللي كتب عيط ليا أنا ولد القصر الكبير، هو ولد القصر الكبير، أنا كنعرفو أقل عليها. ما يبقاش يكذب عليكم، ما يبقاش يكذب عليكم. راهو خسرة ولا خسرة
هو ولد وانا حميد وانا بطلقت العيش نصلى. اللي بغى معلومات عليه كاملة يتصل بيا بميساجير والخاص. انا نزول معلومات كاملة ومديتها لدرجة الخربة اللي عنده عشوائية. يكذب عليكم تا واحد، انا كذاب، شيطان، نصاب، ديوتي، قواد، يكذب تا واحد. انا ود مديتو وعارف شنو كيسوى، عارفو ماذا يساوي. يقولك من غتزوج عيال في دقة وحدة اللي غندير انا هاد المرا اللي غديك وهاد با اللي غعطيك خصو 4 البولونات، خاصو 4 البولونات. هاد اللي غعطيك بنتو والله الا خصو 4 البولونات. عندك بنتو تبقى تصور بها الفيديو وتطلعو في اليوتيوب كيما عملتي لهاد مديحة. بقالك مزوجاتي وديكي لا وهاد الحل اللي غدير براسك سير حيدك اللحية هز الكامنتا ورجع للمرس، رجع للمرس مغني بارك من النفاق. ربي يخلص فيك، إن الله يمهل ويهمل. قال الله وقال الرسول ربي يخلص فيك وما ساعة تفرس عليك. بلا عامل مصبر بيك وما زال غصبر بيك كيما كان في العنوان. أنا كنطبخ عليك اللي بغيت ولاك سلاش لو ديسها المحكمة صافي. كنطبق عليك اللي بغيت. علاش مقيد بيك انا الشكايات نهار 4 2019 بخيت با ما كنت حاجة. انا كنطبق عليك اللي بغيت ولا بغيت حاجة كنت عارف سير المحكمة. ها ما كيتسناوك نبعتلك تواصل تماك تواصل عندهم بدلهم كوعل قسما بالله بلا تكذب على الناس تقول عطاوني ولادي عطاوني ولادي. اش غعطيوك الولاد كيتعطاو بحكم قضائي، كيتعطاو باسم جلالة الملك. حكمت المحكمة تسليم الأبناء للزندخ وانت ديتهم صحة وهادوك اللي اختار فيهم مرة هرب هنا مرة هرب هنا مرة هرب هنا. دابا انت هربت العربية الأصيلة أنا غدا عيط له الدرجة الأصيلة دورت الحرج غدا عيط لهم توما نقول لهم نصوم عليك. إلا كسرت لاش لينا لاش ندينا واش هنا تخص حرب الدراري تعذبهم تعذب الدراري يا صاحبي تعذبهم عطي الدراري امهم عطي الدراري امهم وغديهم يجي امك واحد جمعية قد خلا من ضروري يجيلك هي غتبنى دمين بينا بالمحامي ديالها بكلشي ديالها. نشوفكم ديال نحيلي في غتصر وكنت كنقولها لك عميلاتي من الصفحة الأولى اللي مشات نوت على الحرب خاطر طب الناس تسني بحيتوها قلتها لك الكلمة متفاهمش معاك قلتلكم ديالها ما تفاهمش معاك. علاش جبتي من با عاد نسبيشي وهدتني بالقتل والله ودي ما نتفك معاك تمثال طرب. كنقولك نمشي فيسبوك جي فيسبوك
تمشي خالاتي وشحال بخير ضربتي ليا، شحال باسمك ضربتي ليا، شحال صحة ضربتي ليا. الحمد لله مكنتش تخلف، كلشي تخلف. لاباط أخرى خسرك بالنزل، هاي مخبعة فيها 30,000 معجب، هاد مخبعة هاديك، وهادي لك كتحمق فيها، كترمك العصر. يقولك سير المحكمة زيد. اسمع صافي عطاني، خديت ولدي هلا على يد عندك، الناس هلا عندك، بيدو عطاني ولدي، مولا جودان بيدو عطاني ولدي. هلا السيده هذا مسخوطه، السيده قدام. الزباله، صاحبي كنقول لكم زباله. اسمع صافي زبالة. عطاني، خديت ولدي على يد الناس بيدو عطاني ولدي، مولا جودان بيدو عطاني ولدي. السيده مسخوطه، السيده الزباله، صاحبي كنقول لكم زباله. شوف صافي سخوت. عطاني، خديت ولدي على يد الناس نهار اللي داولو لقى مشاو على البوليس، دابا الدار لقات مراتو وولدو تبع البوليس في حي الملاكم، كدور على قاع الفاس واحد الدار تما على اليسار. مشينا ليها ديك الدار تبع البوليس، ولا جالي خبار وعيط لها جودة قال لي ما عندي خبار، عيط لهادو وعيط للاخر قالك ما عندنا خبار متشينا وتموت الحرام في عينو. تسمع كيقولك الوجع تاع ولدو ما عطلي واعر زيد. جوج خوتي عندهم الطوموبيلات وعندي نسابي بالصباح نقول لهم خصني الطوموبيل. هو واحد الغزال سيدي يونس بالصباح نقول له عندكم تيغو راه حتى واحد ما كيحمل قسم قبل، قسم بالله خوتي ما عندوش الوجه يجلس في القهوة، والله ما عنده وجه يجلس في القهوة. أنا كنت جلست مع السيامات ومتحتهم زين سوا كسوا، ما عندوش الوجه يجلس في القهوة في القصر الكبير. يقول لك خوتي عندهم الطربية، نعيط له وزير الطربية راه ما كيحملوش تا واحد، قسما بالله. بعد كان مع الدري ديال الشخص بتاعه هضرة كاملة عليه هو. قلت لهم نتوما العظيم كي تقول لكم السوق ديال اللايفات ضحكوا ليه وترحبوا بيه، وانتو خصكم ترجموه. والسيد الكما ما رسول الله دينا ارجموه زين. قلت طوموبيلا ما حتى واحد ما كيحمل واد المدينة كيدوزلو مخبع بيكارا مخبع يا مخبع. يونس عندنا الطوموبيله. انا عندي صحابي بالصباح نصوني عليهم ونقول لهم اجي خصني نمشي بالطوموبيله بالصباح نصوني. زيد قالت لي لا نمشيوها بالبيكالا، يعني بالموافقه ديالها. هزينا الخيرات ديالنا وهذا وانت مول الخير، يعني انتم شاهدتم الدراجه تبارك الله محمله. وصلنا بالليل، وصلنا لعندهم للجبل بني معافى، تما السيده يعني بتنا مساكن معاهم. واخوتي وهاديك الطريق مشيت لتس منها من القصر الكبير لبني المعافى مشيت منها. وهاديك الطريق اخوتي كيفاش دايرة في حيوت لها بيستا ودكاكاس صم والغبرة خطير ديك الطريق هاديك. وغادي بيكارا قلت له مرة، قلت له هو مركب زين بيكارا وهي مركبة عين ومسكينة على رجليها، قلت لي الحجر وراسها. تقول لها سير لما قصد، قلت لها ملي كيبغي يطلق الضيف عاد كيركبها كيقول من غادي في مرات بيكارا يسد.
شوف الحرام. ولا عندي واحد طريق في الفيديو، راه عندي نحطو لكم. غادية مسكينة مركبة الدراري الصغار، هو على زيد بحال الحمار عاسك، وديك الطريق فيها ما يتشاف. تقريبا ساعة المكانة من القصر الكبير لبني عافا بالطونوبيل باش طلعنا ساعة المكانة. تمارة دوز عليها تمارة. واحد حسن عمر هاد الماء، حسن عمر هاد المرا هادي. زيد ما ولو كنشوف الكراد حق الله اخوتي، الكراد كنشوفو كيطلع في وليداتي وكيطلع فيا الكراد، كنقول ماشي مشكل الدنيا. دخلنا عليكم بالله. دابا هاد غتشوف الكلاد، قالك شاف الكلاد في الدار ديال نسابو معافى بني معافى. دابا الشيطان غيشوف الكلاد ومباغي يصوروش. هذا باغي دخلنا عليكم بالله. وذبحنا في القرن 2021 مزال كل الكلاد بس تعرفوا الشيطان. واحد دخلنا لديك الدار سمعها تقول الكلاد. شنو الكلاد؟ قالك الكلاد كي تماك سمعو. انت غتشوف الكلاد ما تصوروش. زيد يعني حتى حنا راه نرجعوا للتراب وهذه نعس معاهم تما في هذاك. ما عندي ما نقول لك واحد الحاله، ما عندي ما نقول لك. بتنا تما معاهم الصباح، خرجنا من تما مشينا للسد درنا القيطون تما بقينا كنباتو تما. دوزنا هذاك 12 يوم ولا 10 ايام تما دوزناه. ملي جينا بحالنا مع العشاء دخلنا للدار، يعني مع داك باقي هما ناعسين. دخلت لقيتهم ناعسين. السيده كنشوف فيها شي ريحه ماشي هي هذيك السيده. كنقول لكم اخوتي شحال وهي غايبه عليا، اللحم ديالي ما بقاش شي اللحم. اسمع النقطة مهمة هادي مهمة. دخل قالك سمر ريحة قبيحة في المرا ديالو. ما اللحم ديالها. انا واحد الانسان نقي والله العظيم نقي قسما بالله. كنزلق تبارك الله بحال الحوته خرجتيها من الحوت، خرجتيها من الماء. قسما نقي بزاف فهمتي. وعندي واحد الحاسه عطاها لي ربي. حسيت السيده ما خلاو مويه الكاريوات ما خلاو، فهمتي، ولا اللي كيبيعوا هادي ما خلاو. مرتو قالك مراتو ما خلات كلي بلا ما نكمل كرواد والبيع والشراء. دخلت عليكم بالله. والدين الإسلام كيقول لنا قولوا السيرة بحق الزوجات ديالنا اللي ما تفاهمناش معاهم. المرا ديالو ما خلاش كلي مارس عليها كروات. مال الكروات العربات المسرورة يا ما كروات من الغدا. ما غدا يعدلوك عريضة. يلا انت كتهمنا. وانا انا ولد القصر الكبير عملت مساحة على شوف خوتي الكاميرا. عندهم طوموبيلات وعندي نسابي بصح غنقول لهم خصني الطوموبيل. هاي الكاميرا اللي عندك انا نقي يا صاحبي، انا غنقي يا صاحبي. انا ما دوزتش شبابي في هذاك الشيء. هاي الكاميرا ما عمري سمعت لها شي حاجة واسمو الكرونية ولا. سمعوا الشيطان قالك المرا ما خلاش كل داس عليها. ما خلاش كروات ما خلاش هادي ما. اسمع عاود لكم يعني مع داك باقي هما ناعسين. دخلت لقيتهم ناعسين. السيده كنشوف فيها شي ريحه ماشي هي هذيك السيده. كنقول لكم اخوتي شحال وهي غايبه عليا، اللحم ديالي ما بقاش شي اللحم ديالها. انا واحد الانسان نقي والله العظيم نقي قسما بالله. كنزلق تبارك الله بحال الحوته خرجتيها من الحوت، خرجتيها من الماء. قسما نقي بزاف فهمتي. وعندي واحد الحاسه عطاها لي ربي. حسيت السيده ما خلاو مويه الكاريوات ما خلاو، فهمتي، ولا اللي كيبيعوا هادي ما خلاو. انا نقي يا صاحبي، انا نقي يا صاحبي. انا ما دوزتش شبابي في هذاك الشيء يا صاحبي. انا نقي، انا انسان نقي. الزواج كرهني بهذه الحاسه. هذه حاسه زايده. هذه حاسه كتسمى بحاسه العفاف. لا كنتي عفيف
لا كنتي عفيف وما تكرفصيش على ولاد الناس شيطان. ابدا. ما عمري ضحكت على شي بنت الناس وسمعني العالم في حياتي. الحمد لله كنتشرف بهذا المكان هذا. ملي هوت من السلوان جيت للقصر كيما قلت لكم لقيت الزباله ناعسه. الزبالة مشيت عند وليداتي كنشوف وليداتي وهذه الزبالة ولا صافي. يعني عادات الحياه ديالنا كيف هي، ولكن كنشم شي حاجه ماشي هذه. جا العيد الكبير مشينا تحنا الحويلي وذبحنا الحويلي. دازت يومين ولا 3 ايام مور العيد قلت شادير ندي هاد الزباله للدار ديالهم. الزبالة معاه شفت التليفون دزت لك الدوزه المرور الكرام. شفت داك الشيء عادي جاني التليفون عادي صافي حطيت التليفون. عيدنا مور العيد بهذاك يومين ولا 3 ايام مشيت قلت ندي هاد الزباله نديها عند امها. ما كتبغيش تمشي عند امها مسكينه معاقه ما كتبغيش تمشي عندها. شي واحد الحاله ما كتبغيش تمشي عندها ما بعقب ولا جلس معاها والسيدة واقفة كدوي مزيان يقول ما معاقة. شوفوا الشيطان الخبوص تتبع الشيطان الرجيم. الخسر كيفاش عطاكم سوقكم في العالم سوقكم ديما ركنا الزبالة. مشينا تحنا الحويلي وذبحنا الحويلي. دازت يومين ولا 3 ايام مور العيد قلت شادير ندي هاد الزباله للدار ديالهم. عطاوني موالي الدار التليفون ديالها. شفت التليفون دزت داك الدوزه المرور الكرام عادي. شفت داك الشيء عادي جاني التليفون عادي صافي حطيت التليفون. عيدنا مور العيد بهذاك يومين ولا 3 ايام مشيت قلت ندي هاد الزباله نديها عند امها. ما تبغيش تمشي عند امها مسكينه معاقه ما كتبغيش تمشي عندها. امها مسكينه كتعيش واحد الحاله ما كتبغيش تمشي عندها في حياتها كامله. واقيلا مشيت عند امها مره واحده. هذاك الشيء اللي عملت كما شاهدتم. عملنا واحد الرحله بالبيكالا. صعبي خلاص سيرو. يعني مع داك باقي هما ناعسين دخلت لقيتهم ناعسين. السي كما قلت 20 سنه مع الدار ديالنا. الماكله ديالها ما كانتش تهود لي صاحبي. والله العظيم الماكله ديالها ما كانتش كتهود لي صاحبي. المراه خانزه صاحبي اقسم بالله. لا والله يا اخي المشاهد الا كذبت عليكم في هذه يا ربي أبصر والسيدة أعزكم الله يا أيها المشاهدون الكرام أعزكم الله. كتدخل المرحاض والله ما كتكب الماء. أقسم لكم بلا إله إلا الله. يا ربي إلا كذبت على هذه السيدة في هذه الكذبة يا ربي تبين فيا البرهان والدليل في هذا اليوم يا ربي حبيبي يا ربي تخزيني في الصحة ديالي يا ربي لا كذبت عليها في هذا الموطن هذا. أقسم لكم بالله أخوتي أعزكم الله. هذه مرأة شوف بنت كتقول باقا صغيرة وباقا كتدخل المرحاض والله ما كتكب الماء يا أخوتي وحبابي في الله. أعزكم الله كما قلت. وادي نكون فهمت الشيء وادي سابقا ممكن ويا سابقا ما أقول لك المرأة الصالحة هذه الصالحة اللي ربي كرمني بها انتم دايزة يتحرشوا بها. واش دابا دا يتحرشوا بها قول لي دابا سابقا نقول لك صالحة دابا قال لك تدخل كيف المنظف كلكم لآدم وآدم من تراب أو أليس كذلك؟ اليوم بغينا نشيلوا على الصفارة. قال لك أسيدي البنت المسلمة قال لك أسيدي إلا كان تحرش يديروا ليها هذه. بالله عليك يا أختي الكريمة أنا نتكلم معك فهمتي ولا؟ بلاتي هي أحسن. أنا نتكلم معك
غنتكلم معاك بالتي هي احسن. حنا ما نشدوش يا سيدي في الكلام ديالنا، غنتكلموا غير بالتي هي احسن. شحال من وحدين كيقول لك انت كتكلم بالفضه يعني بالفضاضه وكتكلم يعني بالحروشيه، وهذا هو الحق. ربي قال وما بعد الحق الا الضلال، وهذا الكلام هذا في المصلحه ديالك يا اخي المشاهد. اسمعني الله بالله عليك، دابا نطبقوا واحد النقطه مش بنساوش. دابا صحاب لك الشعب المغربي والشاب المغربي مكلخ، صحابك ما عندوش العقل بالله عليك. دابا مثلا شي مرا محتشمه دايزها، مرا محتشمه بحال هاد الزوجه الصالحه اللي ربي كرمني بها، هاد دايزها يتحرشوا بها. واش دابا هذا يتحرشوا بها؟ قول لي دابا حتى السفاره. وقولوا لي صحاب لك دابا الشعب المغربي مكلخ ولا والشعب المغربي خوتي اسمه الله هذا واحد ختموا هاد اللايف هذا. طرحوا واحد السؤال: الجهات المعنية، لأن هنا في قصر الكبير، واش هاد الحي اللي غلبكم جميع الأدلة اللي كديرو هي كاينة موجودة، الفيديوهات كاملين كاينين. البرا ديرو راني عاودتلكم لا حول ولا قوة إلا بالله. لاكارت مبدلاش ليها. دابا واش هاد عمر نهيلي حلف ليكم حلفوليكم ولا وقال الحبس عمر بلاصتو مكايناش. هادشي كيبان لينا واقيلا الحبس لعاد شنو البارح عمر بلاصة نحيلي مكايناش، اللي هو هرب المرا بضرب ولادها وعمل هاد الإجرام، عمل هاد الإجرام، وكل الأدلة تدينه، كل الأدلة تدينه بالفيديوهات بالكلام ديالو، بسرق الماء بسرق الضوء. الناس اللي غير بحثوا غير المدة اللي هو سرق في الماء والضوء، نديرو حنا غير السين ديال الاستهلاك ديال الضوء. والسين اخويا ميزانية، السين راه ميزانية. أبيكم صحاب الضوء دابا حنا كنخلصو الضوء على هذا الفخام وسط الطيبة. هو سرق الإنارة العمومية مضوى بيها، كيخدم بيها التليفون، كيشارجي بيها، وسرق الماء بالقومة من واحد الدار. راه عندي التصاور وعندي كلشي، وشوما ملي كاين والله منا المنكر. كما قلتلكم وقال الحبس لعد سنون البارح عمر لكم عامر. دابا الحين ما عندكم يديروه، ما عندكم يديروه. دابا عمر الحين ما عندكم يديروه. صاب الحبس عمر نتسناو يا خويا الحبس غندخلو الحبس. هو جالس كيسطح يمين وشمال، كل خطرة خارج لايف، كل خطرة خارج بالكتب. هذا الزوع عطانا ملادي، هذا خرجة الطعام، هاي هو من انت عندك العديلة، عندك العديلة مراتك مصورة مع الدراري وعندك أدوات عندك هادي، علاش تولوا منا؟ سدوا من المحكمة، سدوا بالقاضي، دخلوا المحكمة، ما تغلوش. تكتب على المشاهدين تقول لهم ديك القالة اللي صور مع مراتي عندي معاها ليو، راهم عيطوا ليا بشرت عليها وقتلهم لا. علاش متدخلوش المرا؟ لا عيطوا كتير عندهم، عيطوا كتير عندهم ورد عليها في القالات. قالت لي غير شوية بتصلح غطرت عليها ليش اسمك راجل، إلا اسمك راجل وبريء كما كتقول
كتكون تعيطولك تجلسو معاه وأخويا صرح لهم قول ما هادشي كذوب، وريهم ديك التصاور، وريهم ودوز الأدوات اللي عندك في القناة ديالهم. إلا كنتي تابع واترك الشيطان صاحبي، وانت هاد الناس كاملين تعداو عليك وحيدو أنا حيدني أنا، حيد أمي، حيد با، إيوا عندنا القادس تا هو تعدى عليك، أمي ربيعة تا هي تعدى عليك، المورطان تا هو تعدى عليك، بلا العقد تا هو تعدى عليك. بزاف الناس بزاف قيمة الناس موسعة تا هو تعدى عليك. بزاف نقول لكم شحال الناس كتشكو منو، شحال الناس قيمة الناس قيمة، ومشي كنقول بالدليل وبالحجة. أنا خدام معاه غير هو أي فيديو كيدو على القناة ديالو اللي كنشوفو كيستعفي الناس ومشي هو هذا كنهزو كنعمل التلفزيون كنهزو. الحمد لله يثبت راك بزاف طالبه لا بطال انت حتى تخلص فيه ونهزو باش نلك بيه باش نتسبر نقول لهم ها الأدلة يا باش بالرخاء ما عمرك تسب شي واحد. محمد ديال بالطاوي تا هو ما خلش مكتبي ديال العريس ولد الزانية ولد العاهرة داك صاحبي محمد الطاوي تا هو سيجو. والناس كاملة دخل القناة ديال اليوتيوب، دخل اليوتيوب عمل من فضائح هكا كتب فضائح عمر أبو حمزة النحيلي وشوف شنو غيطلع لكم. كتبوا ادخلوا اليوتيوب غير اليوتيوب كتبوا فضائح عمر أبو حمزة النحيلي يكتبوا الفيديو اللي يطلع لكم. وديروا عاوتاني فضائح عبد القادر أسلم واش يطلع لك في الفيديو ديالو والو. هادي تجربة بسيطة. ادخلوا اليوتيوب كتبوا فضائح عمر أبو حمزة النحيلي يوجدوا يطلع لكم ويعجب وشنو عاوزين أنا عبد القادر أسلم فضائح ديالو يطلع لكم شي فيديو ديالي إلا طلعت لكم شي حاجة هو كيدوي فيا هادوك راه مازال حاطو في القناة ديالو وأمو ربيعة راه كلهم هزهم هو أمو ربيعة ومن اللي خرجو في اللعب إلا بقي بوسط طيبة وأمو ربيعة كلهم هاس كلهم هو كيمشي عندها كيدوخا ودور معاها يقول لها قولي وقريها ملهمهاش كلهم هو اللي يقول السوق هو اللي خصو يترباه. ولهذا الله يجزيكم بخير الناس الكايمة الأمر فهاد القضية هادي إنما راعب ديك السيدة اللي هي دار ليها ولادها بقوة دار ليها ولادها ما كنا محكمة لا جلال لا والو دامنا القوة وقاس كيسواه بيها يا غير مرا الدعارة ما كان والو الكذوب